الجبة هوت من الذلة. يلا يا سيد مقرة السدر، يلا تعال بدا البث، بدا البث يا معود. عامود وياك، عامود، عامود وياك، عامود. هيهات من الذلة، هيهات من الجبة، هيهات من الخمسة، هيهات من الموجة، هيهات من القيمة، هيهات من الجبة، هيهات من الذلة، هيهات من الممسة، هيهات من الخمسة، هيهات من الطينة، هيهات من الزينة، هيهات من الرزق. عامود وياك، عامود، عامود وياك، عامود، عامود وياك. قطع عيم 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 يابا. سيد عامود، سيد عامود، سيد عامود بن ابي كيبل عليه السلام، اتصل واخذ مرادك واخذ اللي انت تريده. الله يساعدك حجي. تفضل سيد عامود ويانا، تفضل. منو جنابك؟ الله يساعدك. حطه بساعدك، حطه بساعدك. ايه سيد عامود ابن ابي كيبل عليه السلام. نعم كذلك ايضا. إيه. اخي الزائر منو اسمك؟ لا لا ليش؟ نحتسي دوبش. لا باكر، باكر يوم زيارة سيد عامود بن ابي كيبل عليه السلام. باكر خميس وميس وتطميس. باكر خميس وميس وتطميس، بس اليوم الزيارة العظيمة عظيمة عظيمة. صارت من الانتخابات اليوم. حجي ماكو هسه عالقة. عالقة هسه، عالقة. يريدون المالات، مو قلت لكم هذول ما يحبون الشعب، يريدون المالات طبعا. يريدون المالات حجي ماكو. ايه ايش بيك فقر؟ طبعا هو ترى سيد عامود يشور طبعا، يشور كذا والكذوات يابا، كذا والكذا والمثلث كذلك. كلنا طالعين من قصوب القمر. اليوم اربعاء زيارة سيد عامود بن ابي كيبل عليه السلام. انت تؤمن بسيد عامود بن ابي كيبل عليه السلام؟ لا. ما تؤمن به؟ لا. شلون تؤمن بهذاكم الذباحه اللي قتلونا بساميهم؟ ها؟ شلون تؤمن بمقردة السدر ابن السدر ابن ابو المسيوبوشي قال 82 جام شوبي؟ اي شلون تؤمن به الذباح؟ انت منين اصلك؟ انا قلت لك ما امن، ما امن بسيد عامود. اي يعني تؤمن بهذول الذباحه. تؤمن بمقردة السدر. شفت؟ انت منين، انت منين اصلك؟ انت منين اصلك؟ ضروقي؟ ضروقي؟ لا حجي عراقي اصلي. عراقي اصلي. زين انت تؤمن بهذول اللي ذبحونا وقتلونا وما تؤمن بسيد عامود بن ابي كيبل عليه السلام. سيد عامود ما عندك بخت سيد عامود، يا من بس المراد منك. ليش يابا ليش؟ نعم عامود وياك، عامود، عامود وياك، عامود. اسم الزائر عزيزي؟ ابو فلاح. ابو فلاح. تريد علق اصفر احمر اخضر وردي كلها علوقه، بس شنو حضر المالات. اي حتى لو بالاجل شغل ماكو، الدولار صاعد، مرت الاخت تعطينا اياها المالات. نعم نعم. يلا انت مشغول، انت مشغول ويا العلوية شيء ام مولده، العلوية مولده؟ لا ما حبلت بالزيارة. اي جانا اتصال عزيزي، جانا اتصال ابو فلاح. تحياتي لك يا ورد يا ذهب. نعم اهلا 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 سيد عامود بن ابي. سيدي ومولاي مقرد الصدر، مقرد الصدر العلوية مولده ابن ابو صالح عادل قاسم يابا ابن شناوه. يا رب النادي دي دي، خرب بالنادي دي دي. الامام شناوه دير بالكم ليش شاور بيكم يابا. هاي شنو هاي؟ ايش قد عنده تشويره. لا لا يا بلا، هو والوياه. شلونك حجينا؟ اسم الزائر بكيتني اسم علي غزوان وانوان، حجي علي غزوان وانوان. علي غزوان، عرفتك يابا، كذا وكذا وات علي غزوان الطام ويا علي يابان، عادل قاسم ايضا، عادل قاسم، محمد سجاد فارس. اويلي، راح اوديها يم حنان على مدرسة قم وطهران. مش ممكن، مش ممكن، ليش ايش يصير بينا؟ ندعي بيش الدولار اخي الزائر زائر الدين؟ حج الدولار 150. 150، هذا لو يموت ما ياخذها الانتخابات. حيوان ابن حيوان هذا. حيوان ابن حيوان، مقرد السدر ابن ابو المسيوبوشي قال 82 الجام تشوبي ابن الفقر، هدية حزب البعث. تعال، ايه هذا ياته مقردة، حيوان ابن حيوان. كذلك ايضا السيف يابه، وجئناكم بالذبح، نفس ذاك، هذا نفس الشيء. تدفع جزية، لو جزية لو تستسلم، لو رأسا قطع الراس عن الجسد، جسد بلا راس، راس بلا جسد، جسد بلا راس، راس بلا جسد، جسد بلا راس، راس بلا جسد، راس بلا جسد، جسد بلا راس. اي تستسلم لو تدفع جزية احسن لك. حجي يعني ماكو بس الجزية والقتل، هاي شلون؟ ما اذا ما تدفع جزية وما تستسلم نضربك. محمد. بالك وخر مني. محمد رفاعي. حجي. اويلي يابا، محمد راب، لبيك يا super chat. حجي، رئيس الوزراء صدري يقولون حجي. اويلي، كلهم ينيمون يابا، طلعوا وداعتك كلهم. دول قطاعات، خرب روحك ابو المسيوبوشي، خرب. ايه خرب روحه، وداعتك لو يشورون قبل كان شوروا هذول هذاكم، لو يشورون كان اتباعهم شوروا، وداعتك وعيونك. اقول لك حجي، هم قبل المصل وبعد المصل يشورون دور. يا معود، قبله وبعده واثناء المصل واللطع ولا كل شيء ماكو. طينك حجي، فدوى طينك حجي، هم 70 واحد وهناك 70,000. بس قلت لي ما يقدرون. ما أو يقدرون يا العزيز أو السعودية على السعودية، أويلي يابا. عبوسي مقدم، yes I'm عبوسي مقدم. yes I'm عبوسي مقطم سيد عامود. yes I'm. يابا، يا سيدات سادتي، في دول عينك عزيز ابو العز ابو عبد العزيز، قناتي اليوتيوب، قناتي التيك توك، قناة تيك توك حضروها شهر شهرين عند حضور ابن نرجس الما دي ما نعرف، فتروحون على هذيك القناة، 760 بقالي 240. بكره عندي، بكره وبعد بكره وبعد بكره، بيره واحتساء بسلوت او ويسكي او عرق، فتروحون على هذيك القناة مالتي، نعم. حجي، ذاك اليوم دنبله حجي حجي. راح اخليها اسفل الوصف. سافلين. الشاشه. نعم حجينا. نعم. ذاك اليوم دنبله قاعدين باتحاد الصحفيين يا كله دنبله دنبله. دنبله. يا إيه، ناس عبالك. انا ببغداد. لاش عبالك، اقول له على ناس وناس، ايش كلهم بيك انت؟ احزاب حجي حجي، كلهم احزاب، كل من الكرش مالته والبصمه والدشداشه والشحاطه. كلهم بمدينه الصدر الخايسه جو باب المعظم وهاي يقعدون هناك. كلهم مناوين. مو قلت لك حجي، كلهم كذا. مو قلت لك اذا ياخذوها يسلبون العالم بالشارع علنا. نعم، اضافه الى كذلك ايضا، نعم حجينا، شوف هذا كاتب لك ها مجدي، يا مجدي مجدي. لا لا، مجدي مجدي، هو يقول مجدي مجدي. مصور مجدي حجي المنصور، نعم. اضحك عليه، اضحك عليه، لك نضحك عليهم، خرب بالمهدي دي. خرب دينهم. ايه كل شيء ماكو، ايش بيك انت؟ سبوا بابا، سبوهم 12 المبعوصين، نرجس وابنها، ما كل شيء سبوا، اخذوها من عندي، كل شيء ماكو. والبيزود خليجيين عراقيين اصليين، ما نخاف. والله والنعم حيور. كذلك ايضا يا انتوا حيور، احنا جايين، تعرف اسعد القصاب؟ اسعد ابو سعد القصاب قصدك؟ ابو سعد وابنه سعد. ابو سعد، سعد شان خطيه. منو؟ يعني سعد ولد قصاب الركن اذا تتذكره، قصاب بالركن كان. لا لا. وكان بصفة فكرة الحلاق حجي. لا فكرة اخته هم ماتت يمكن. كان الله يعني انت قديم حجي، تعرف بحيدر القدماء. اي طبعا اصدقائنا هناك وهذا. يم جامع الفردوس ما جامع الفردوس. كلها كانت بعثيه يابا، كلها بعثيه. قبل رفيقي وهسه مولاي. اي حجي تعرف من؟ تعرف انا بحيور بعد. كنت هناك انا لم الاشتراكات. اولي اسواق عطا العبيدي حجي اذا تندلها. شلون؟ هذول جدد صاروا، هذول كلهم جدد والهذا. لا عبيد حجي هاي الاسواق هاي من 84 بحيور، مطعم الفلسطيني تندله. اي مطعم فلسطيني قديم، اي مطعم ادري اندله. احنا بالفرع مالته حجي، احنا بالفرع مالته، يعني قدماء احنا 600 متر، 600 متر القدماء حجي. اي صح. حجينا ما نريد نطيل عليك، بس الدعاء فدوى اروح لك. الدعاء شو تريد عيوني؟ حلقات عدوقه. ستر وعافيه حجي. يا ربك super chat ولا شات. داوود يابا داوود، ديفيد داوود الاشوري بالمذهب يابا بن زيونه كاليفورنيا يابا. حي داوود سليمان، لبيك يا داوود، لبيك يا داوود، لبيك يا داوود. دك فدوى لعينك امي وابوي فرحني يابا. لبيك يا يهودي، لبيك يا مسيحي. نعم عراقيين اصليين. حجي نريد علق ما ستر وعافيه حجي. ستر وعافيه، راح اعطيك ستر وعافيه يا ابو من سيد عامود. قضيتي بالتليفون ليش؟ انت ذاك يوم سالتني على متعه وهذا ترى المتعة موجودة. نعم حجي. لا ذني خايسات، كلهن خايسات بنات محاسب. اي مو ذني يروح عن يم الفارسي، مو قلت لي لا تروح عن يم الفارسي، لا تروح عن هذا. كله سيلان حجي، كله سيلان وامراض. هاي علوقه تريد ما يا حجي ملحته؟ لا بعد هسه خلي ملحة. حكه بأمانة هذا الناقص، الحيوان ابن الحيوان، حكه حجي. يلا يا مقرد الصدر هاي. يلا حجينا قبل لا نروح هوسات. السيد كير مقوم، السيد كير مقوم ماخذ حبايب، السيد كير مقوم ماخذ حبايب، ابو مهدي ومهدي وام مهدي، ابو مهدي ومهدي وام مهدي، نرجس ومحمد ومهدي. هاي اخوه اويلي يا باي. حجينا الغالي شوفك عزيزي حبيبي، محتاج شيء يقول لا. لا ادفع 50,000 لا تنسى، انت تنسى ادري، تنسى هواية، تنسى الزوار هواية ينسون. اي 50,000 موجودين حجي على الفرنسي وبنيت نيت. اي 50,000 ذب 25 مال جحش المحشي، صندوق مال هذا دافعوا على اعراضنا. لو مو هم كانوا اعراضنا هسه بيد الدواعش، هم دافعوا على اعراضنا. اي بس زهراء وحوراء لا عوفهم. حجي انا حاليا بالفلاح جايين بنات محازم، يعني فاعذرني يعني. روح يعني سيولة ماكو مرياش راش. نعم. ويلي يابا يا داوود. عليك بنت محازم، تسلم عليك، تحية خاصة يابا. تحية بنت محازم. شلون تعال ياخذ مرادي، تعال يمي يابا بس على الفارسي. بي الفارسي احنا شبينا، احنا كله توأم روحي. اي تقول تستحرم حجي، لعد بس ويا الفارسي، بس ويا الفارسي تروحين الزيارة. ليش انت لو شريفه فاضل كان ما رحت للزيارة، بس انت مو شريفه فاضل، انت شريفه بنت الحسن. يلا جوز، ciao bye bye، محتاج شيء قول لا. حجينا الغالي ويلي يا ربك. علي غزوان ما دي ما هم كلهم لابسين من هاي، بس احنا نشوفهم، شلون لابسين زنادين جدد. لبيك يا ديفيد، لبيك يا ديفيد، لبيك يا داوود، لبيك. نعم سيد أسد، لبيك يا محمد، محمد راوي، محمد راوي. نعم هذا دي يبيع أحذية، يشتروا من عنده أحذية. نعم عطر الصباح منورة. اتصل على +436 81 84 13 مربع 2 22 22. قناتي هذيك حظر عليه شهر شهرين ما نعرف، على تروحون على الاخرى على مباشر نفتح live. نعم تفضل زيارة سيد عامود. عامود وياك، عامود، عامود وياك، عامود. لبيك يا عامود، لبيك يا كيبل، لبيك يا عامود، لبيك يا كيبل. عامود بن ابي كيبل عليه السلام. السيد شنو السيد؟ كليتشه وبدلي وموطه ودق حلوق السيد شنو السيد؟ شبحه وتربه ومتعه وسجاده السيد شنو السيد؟ شحاطه ومحبس وعمامه السيد شنو السيد؟ سعدون طاوه وبوله وبخلاوه السيد شنو؟ مقرد السدر وياكم، دير بالكم لو تستسلم لو تدفع جزيه لو قطع الاعناق. الاول لا الثاني؟ الثاني، هذا ابن الثاني، تشبع الثاني. اي ويا الاقدم الجير لو نص الكسوف، طبعا نص الكسوف، لانه الجير من يشوف نص الكسوف يوقف على حيله احتراما يابا احتراما. اي نص الكسوف مال علويه. نعم اطلب مرادك عزيزي. الاسم بالاسم الزائر؟ وياك علي من بغداد الحزينه زينه زينه. بغداد علي، انت ويانا ايضا، ويانا العلويه فاطمه الحسيني. نعم على راسي فاطمه الحسيني وكل متابعينك. نعم شلون تريد شمس الصافي؟ ايضا يوسف الكعبي، رنين البصري. رنين البصري وردي اويلي، كلكم تريدون مال رنين البصري اويلي. مال الزواج، مال الزواج، الزواج حجينا. تقول لي مال الزواج وياها. اذا تزوج حجينا. اي بس بيش خاف هم يطلبون منك مليارين ما ادري ايش قد. هاي شنو مال 10 مليار؟ ايش ماخذ انت؟ يعني لو تاخذ خدامه احسن لك، تعطيها راتب احسن لك. هم كليتشو مال. اي والله. شنو مال ايش يعني؟ يطلبون 30 مليون يعني. اي والله صدق. وداعتك هو 3 ايام عبك اخوك نايم يمك. شكو غير المشاكل ولا هذا. هم يقول انت دافع 10 مليون وبعد كل شيء ما مسوي، كل شيء ما هذا. 10 مليون بعدنا كل شيء ما واصل يمه. ما واصل، حتى جيرانهم تاخذ قطعه قماش على مود تخيط لها، شلون موديل؟ هاي باسمك كل شيء ماكو. اذا تطلع تراي يجون وياك عشيره على مود تطالع وياها انت. يابا شكو شنو القصه؟ تاجر كيه مو تاكسي. ويجون ولد عمها ومصيبه تصير. اوه شلون فقر، يقولون بابا ما اريد انا اعطيكم ملح. نعم طبعا كذا كذا. خلينا نقرا. يا سيدي يا مولاي، بسمة تعالي بسمة تعالي بسمة تعالي 3 مرات. يا مقردة عمامتك عمامتك انت جدك رسول الله، ايضا قتلت الناس ب 2006 و2007 مليون ونص ومدفونين في السده، وكذلك ايضا لو تموت ما تاخذ الانتخابات، كذلك يشيلون عليك العراقيين الاصليين. نريد هذا العلق مال الزواج مال الحب مال كليتشه، مال الزواج مال الحب مال كليتشه. يلا لحم على لحم يطلع معه. يلا يا مقردة يا حيوان ابن الحيوان، ابوك ابو المسيوف 82 جام تشوبي هدية حزب البعث، انت متخاذل. يلا يا ذا جيب وباسمك يابا. استغفرك رقي ودعبلك يا بطيخ. سلوات سلوات محمد محمد صادق السدر. عمود عمود وياك عمود عمود وياك عمود. هيهات منا الشبه، هيهوت منا القيمة، هيهوت منا الذلة، هيهوت منا الموجة، هيهوت منا الطينة، هيهوت منا الشكة، هيهوت منا الخمسة، هيهات من القملة. نعم. طيبني عليك مال الزواج؟ مال الزواج هذا ابيض وردي. هالشنو؟ اويلي على الوردي. اي البدلة راح تلبسها بيضة، والوردي الملابس مالتها كلها وردي بمبي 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 بمبي. اي طبعا هو انت وردي. وعافيه 7 نيسان انا يعني ما ارغب له، يعني شويه ثقيل وهذا وهذا. يلا عيوني اجانا اتصال، اجانا اتصال. يلا يلا 50,000 ورق 50,000 50,000. 50,000. يلا عيوني. لا خمسات اريد، ما اريد 10. باي تشاو تشاو تشاو. هلا وعيني، هلا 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 باي تشاو. فدوى عينك. ايضا عامود وياك عامود عامود وياك عامود وياك عامود. طبعا اتصلوا وين فطومه؟ تريد تتصل فطومه. نعم العلويه، وين العلويات؟ من رايحه؟ وين النساوين؟ النساوين وينها؟ تفضل عزيزي. الو. شلونك؟ الو. الو. الو مرحبا. اهلا وسهلا، زيارة سيد عامود بن ابي كيبل عليه السلام. وياك الزايره فاطمة الحسيني. زائرة علوية فاطمة الحسيني. اليوم مقتل السيد عامود بن ابي كيبل عليه السلام بالمسيوبوشي. مستحيل. عامود وياك عامود. طلعان من دموعي من فوق ومن جوا يا مصطفى، ليش تبكي قبالي هيك انا انقهر؟ ما اقدر، خل افتح هذا على مود يدخل هذاك، لازم ينفتح هذا، مو اذا ما ينفتح هذاك ما يدخل. اي ما يطب له هوا. اويلي احكي لي علويه، علويه فاطمة الحسيني، فاطمة الحسيني علويه. اليوم هذا اليمك خطيه، هذا اليمك اليوم رايح على المدارس خطيه، خطيه. وين هذا؟ شو مدى ينتخبوا؟ مدى ينتخبوا؟ هذا ابو عمامه، هذا ابو عمامه، هذا يمك سيد مقرده. مقرده حيوان سيء. مقرده يغسل المدارس، اغسل عرضك قبل ما تغسل المدارس. اي يغسل بالمدارس. دي يفتر دي خشم العالم بالصبغ، يا ما الصبغ يا ميتة من الجوع طبعا. اي هاي شنو مال المدارس دي يصبغ بيها وهذا؟ هاي وين لاقيها؟ ايش يسوي هذا بنفسه؟ دي يصبغ دي يغسل المدارس ودي يصبغ، وخطيه دول اللي دائما ينقعهم كلهم بالماء، الماء الصونده مال الماء اقوى منه، فتحوا الماء عليه خلوه رجع الصونده رجعت عليه، هو رجع لي ورا. اي مو هاي موتور جايبي له من هذا جايبي له من هذا الخنزيره زيره من SSA طبعا. اي SSA هذا. علويه فاطمة الحسيني انت ويانا اخر زيارة زرتيها وين رحتي؟ سويتي يم سيد عامود بن ابي كيبل؟ هاي السنة ما حصلت شيء. قبل سنتين رحت اني مصطفى. رحت حصلت اني، اي لا حصلت الحمد لله ما شاء الله. حصلت طول الطريق بين خيمة وخيمة احصل. يعني بس هاي السنة ما حصلت. اي زين يا علويه مولاتي فاطمة الحسيني، يعني شنو هاي اللي دي يصير دائما بالزيارة مال شهر التكاثر؟ لحم على لحم، زين شنو تعارف لو زواج لو متعه؟ يعني كل شيء ماكو هيك. سحقوا للطحوك خليه يركض. كل شيء ماكو. كل شيء ماكو. سحق ناس، سحق على ناس. اي كل شيء ماكو يا مصطفى. اي يعني اكو مواكب خاصة على هاي الشغلات لو شنو صدفة تصير؟ لا صدفة، ينعجبون، واحد ينعجب بالاخر، هم مثلا يوم يجون للزيارة ذول الضروقيه يقعدون يعدلون بنفسهم، يسوون اشكال والوان، الوجه يحفحفون، الحواجب يحفحفون، اي حتى يشوفوا، اي حتى يشوفوهم. هاي شنو الزوار الازواج يحفون حواجبهم؟ ليش؟ شنو هاي؟ يحفون حواجبهم، السلسلة لابسيها، الاكسسوارات حاطيهن بايديهم، هذا الاشاب الاخضر اللي مثل البنات يشبهون بالبنات ويمشون. زين شنو انقلبت شهوتهم؟ اويلي كلهم دودكيه يا مصطفى. هيك ليش هاي هيك دي يصير عندنا؟ ليش هاي؟ كلهم دودكيه ذولي. ويلي زين هاي يعني ما حد يحكي وياهم، ما حد يمنعهم، لو يريدون هم يزيدون الفساد عندهم يعني. لا هي الحكومة كلها فاسدة، بقت بس على ذول الجربزه هم كلهم فاسدين يا مصطفى. اي زين علويه فاطمة الحسيني انت ويانا هسه على المنبر، وايضا زيارة السيد عامود بن ابي كيبل على اليوم سويتي سمك؟ اكلتي سمك؟ اليوم سويت سمك، بس ابو السمك يطلبني 300. اويلي مو كل اربعاء ترى سيد عامود يرزقكم كل اربعاء. اخذ منه بالدين ويتحول الدين على الاسبوع الثاني، والاسبوع القبل يتحول على الاسبوع. ونفس السمك بعد هاي. زين وين السمك يقولون رزق، ويوم الاربعاء والحد. هاي بس عد سيد عامود الرزق. هو رزق. اليوم 4 راح رش المدارس. ويلي يابا، غسل الملابس وغسل الشوارع والمدارس، وهاي اخر موديل. غير يسويها قبل الانتخابات، ايش قام يسوي بعد الانتخابات؟ هذا زين احنا شو علينا بالمدارس؟ اكو ناس مختصه، اكو واحد يطلع رئيس جمهوريه، رئيس وزراء، يغسل بالهذا، غير اكو ناس يخلوهم وياخذون رواتب. شنو هاي الدعايه، الكذب وهذا؟ يعني هو وسخها، مو غسلها نظفها، هو وسخها. يعني هاي المدرسه حرامات. دعاية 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 يا مصطفى. يعني دعاية. يقشمروهم بالمدارس، ينظف مدرسه، ينتخبوا رئيس وزراء، يعني اكو هيجي؟ لا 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 لا، خل احكي لك اللطيفه مالته، شو مسوي؟ مو طاب المدرسه، المدرسه اللي طابلها متاسسه سنه 1973. حاطين عدني طاب، عدني طاب على يعني هيك على لاهيته، ما يدري بالهاي، فحاطين دائره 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 الرقم على اساس هو عنده 73 مقعد. حاطين 1973 و73 مقعد على اساس هو. يا هذول هاي اصحاب الحسين، هذول اصحاب الحسين السعودي. أصحاب الحسين، إيه. اي، كانوا انصاره، فجوي الانصار مالتهم مهدوري وشيريدك انت بعد، وابو فافون وهذا الزاملي الزمالي حاكم وغيره، فهم هذول اصحابه نفس الاصحاب. مو دا اقول لكم نفس الشيء، بس انتم ما تصدقون، شو اسوي لكم اني؟ اقول لكم نفس الشيء وانتم تقولون لا مو تشابه. هاي علويه يعني. لا. انت كلهم نفس الشيء يا مصطفى، طلعوا نفس الحاجات، واحد تافل بحق الاخ. واحد شابه بحلق الاخ يا بعلويه، هاي شنو؟ لا لا تجيب طاري تشبه، انا جسمي ما ادري شو يصير بي، لا تجيب طاري تشبه يا مصطفى. ليش؟ بالعكس. اي، مو انا ما شايف، صار لي سنه، فقوم جسمي يقوم يرجف بس تجيب طاري تشبه. يعني ما تتحملين علويه؟ ما اتحمل. لا. هذا مقرده يمك هم يجيب مثل الزليم. ماكو، وين لو ماكو، كل شيء هيجي قطمه وعليه هذا، كل شيء ماكو، مضروب عنقودي صدقيني، كل شيء ماكو. يعني ما يسووا له اول حرفين من اسمك؟ شلون؟ ايش بيك انتي؟ اكو واحد يدق بيه، اي مقلوبه شهوته من ورا. كلهم هذول العمايم، الائمه، الساده، كلهم وهاي العلق وهاي العلوقه، هاي غير هاي ما سيد عامود بن ابي كيبل، كلهم شهوتهم من ورا ائمتهم وسادتهم. هاي ايش بيك انتي؟ خذيها من عندي. ويصوروهم، خاف يقلب عليهم فيشوفوا له التصوير. اي يجي يعني عاد. واحد من ذني علوقه ياخذ، ما تقدر تحك لي إياه بالراس الجوا مو راس الفوق؟ لا. ينحك لو ما ينحك؟ انت شو تريدين يعني؟ علق مالي؟ شو انت قصدك مال الكليتشه؟ انا عارف، اي مال ونسه مال روحي رايحه، ما شايفته يا مصطفى. علويه، تقدرين تشيلي الصوني؟ تقدرين هذا؟ هو بس انا غير اشوفه كل شيء. صار لي سنتين كل شيء ما شايفه، بس اباوع بالشاشه، كل شيء ما شايف. مو قلت لك اني فتحي كاميرا انت، ما هذا على الاقل يعني هذا يصير كذا وكذا، واتر راح ادز لك هذا. ما يفيد الكاميرا، انا اذا مو واحد يشتم اللاخ. انا اذا نشمه اي. اويلي يابا، راح تجين يابا تزورين، زورونا، زوروا صباح كل ليلة. نعم. فراح تزورين، راح تجين على السنة الجديدة. هذا علق. هذا واحد. علق، إيه. وأيضا هذا الآخر. الأسود. حك براس هذا اللي يمك. اي، ايضا هذا هاي مال شبات هذا. نعم، راح املح لك اياه. انت تريدين مال متعه غير مال ونسه؟ تريدين على اي، مال ونسه، لا تكثر المدح، يروح يطب بيزايد ويقوم يصير بيحكه. لا لا لا، هذا ياته هاي على عمامة مخرج الصدر، هاي علق مال شبات، علق مال شهوات، مال ونسة، كذلك إلى العلوية فاطمة الحسيني كذلك أيضا، هاي قدامكم. بس باوع متابعيك ايش كاتبين يا مصطفى. ايش كاتبين؟ شنو هاي؟ لا باوع كل يوم رقم 1، كل يوم رقم 1. راح اكل اياه بالراسية مالتي، تريدين بالهذا؟ تريدين؟ براسيتك؟ اي ويلي، ايوه، اي، بس كل ساويني من الحكه براسيته. اي، اذا سويت اياه هسه، هاي ما حكيت لك اياه، فهاي كلها الك. كذاك بالبياضات. مو براس هذا. لا. هذا ما له راس. بالبيضات سويت لك اياها، هذا راح ياكلها. اي. طبعا. اي عافيه، اي عافيه، اي هيك شيء. هاي العلويات يموتن على الجير. هاي شنو عندكم الشهوة هاي؟ هاي باسمك يابا، هاي 50,000 واقعة، اعطيني 50,000. اي نعم. 50,000 اعطيك اياها، مشيك اياها ما يخالف. 50,000، 50,000 واقعة، لا واقعة 50,000. 25. 25. يلا شو اسوي؟ بس اطلبش داس ترى. اي ليش تقولين؟ اي داس اطلبش. شبيهن اسال السؤال، شبيهن شنو؟ العلويات شبيهن؟ العلويات شنو الشهوة اللي عندكم الزايدة عندكم يعني؟ مصطفى ترى حتى السيد اكو بيهم سادة مخابيط. اصلا كانت وحدة صديقتي اعرفها ما اخذ لها واحد سيد. اي تدري يعني من المغرب لليل ياخذها، هاي ما اصلا يعرفها ما يطلعها من غرفة النوم من المغرب لهاي يعني في المرة دقة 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 شيء ورا شيء دقة دقة. اي بس مو ما عندهم رومانسية، ما عندهم احتساب. لا ما رومانسية، بس هيك مجرد انه اي الشهوة مالته، اي الشهوة، اي مال متعة، متعة. هم يتزوجون متعة. اي هيك لحم على لحم يطلع ماي لحم. اي عافية. اي شلون ذكرني بالليل بالماي لحم. شلون بيك مصطفى؟ كل ساعة تذكرني بحاجة وانا محرومة. لا يابا هسه انت معليش بعد حجزتي وراح تجين، ومعتقدا من دخل بيت ابو سفيان فهو امن. ايضا راح تشوفين مو راسا احنا وهذا وما ادري شنو احتساء، ترى اذا ما تحتسين ما اقدر كل شيء اسوي لك انا. ايوه عشانكم حلوين المشاعر المتبادله. عافيه عافيه. اي طبعا. يقعد يغتصب هاي المره، وبعدين المره هاي البنيه هاي صاحبتي بعدين طلقت من عنده من ورا هاي السالفه. لا اي والله ما كملت حياتها وياه. لان يعني هو مثل يقول لك عنده شلون اللي يقول لك عنده ساديه، مجرم جنس، ساديه بالجنس عنده. اي هذا مقلوبه شهوته وصار انقلبت هاي قروا عليه. اي ما يتحمل، يريد شو وقت ما يريد. لا ماكو، انا ما اقبل. عكس العلويات لازم اكو عكس، هو مسألة اكو عكس العلويات، العلويات صحيحة ما اكو بين حارات. هسه انت حارة ولا باردة؟ علوية فاطمة الحسيني. شلون بي مصطفى؟ انا جسمي كلش حار، فوقها جو البطانية والجو بارد. اويلي عزل عزاني، عزل عزاني. اويلي يا روحي، مساء النور. الدكتورة مهرة العنزي، الله حيو. نعم زين انت علوية هاي المتعة مالتكم هاي تسووها بكربلاء وبالنجف وبالكاظم يعني شنو هاي؟ يعني لها تأثيرات عند الغروقية، عند هذول الزوار الزواج، عند هذني الزايرات، يعني حصلن كلهن هذني يدقون بيهم؟ كلهن يحصلن. انت بعدين الخيم تنحط بس هيك عود على مود الحسين وعلى مود هاي مستحيل. هذا من سنة لسنة مستحيل، مستحيل. اتحدى كل واحد يقول لي على مود الحسين مستحيل. هذا يجوني من هناك، يجوني مشي كل هاي فد مسافة والهاي يجون على مود الحسين مستحيل. اويلي شنو؟ كلهم عندهم بالهاي بالخيمة اكو فد شيء بالخلفي يمارسون بي ويروحون ما شاء الله، ومن واحد وبعدين من يرجعون ترجع الوساخه، ترجع عليهم الامراض واشكال والوان ترجع عليهم. زين علويه فاطمه. لا هي اكثر شيء هي ذات الاربعينيه، هاي الاربعينيه، لا مو كل الزيارات، هاي اكثر شيء الاربعينيه لانه وقتها طويل ويجون من مسافات بعيده، وين يروحون يقضون شهوتهم اذا المسافات كلها يجون بها من كنا بعدهم هم شباب. يلا واكل وشرب ببلاش. صح. هم اكل وهم شرب وهم فندق ببلاش ونوم ببلاش. كلمة أخيرة، كلمة أخيرة علوية فاطمة الحسيني ويانا على. أنا كلمة أخيرة أيضا، هذا شوية يفتح العقدة مالتي، شوية يقلل شهوتي يا مصطفى، شهوتي كلش هواية. okay يلا هسه نقول له هذا العلق مالتك وهاي 50,000 أبوه 25 واقعة 25. تحياتي المتابعين مصطفى. تشاو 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 تشاو. bye bye تشاو تشاو. نعم أيضا اتصالات موجودة، أيضا. آخر كلمة أيضا سيدات سادتي، عامود وياك عامود الحظر علي بالتيك توك شهر، ربما 6 أشهر، ربما 3 أشهر، ما نعرف. فتروحون على قناة مارتين الحجي، باكر طاولة مستديرة ذهبية عراقية أصلية، عرق عروق، نعم، أبيرة أعتقد. ألو، نعم. ويلي الله عليك سيدي ومولاي. سيد عامود، سيد عامود، سلام الله عليك إمام شناوي. إمام شناوي راح. سيدي مولاي محمد المطرب. لا تبكي، لا تبكي، يعني حيل انقهر من تبكي انت ومقرد الصدر وما من الانتخابات. الحديد ما نقدر. ما انا راح كل شيء ما شاف من عمره يا راح من عندنا ابو المسيوبوشي هدية حزب البعث، راح من عندنا. يعني شنو؟ الى متى؟ الى متى؟ الى متى؟ اطلب مرادك، اطلب مرادك. اسم الزائر؟ اسم الزائر محمد المطرب من بغداد. محمد المطرب، اطرب لنا يابا، اطرب لنا بالزيارة، اطرب لنا على العلوقة، اطرب لنا على مقرد الصدر. راح اطرب على علوية. اويلي راح اطرب على علوية يابا. يابا كلكم بس راح اتبرع على الصدر الاول. اويلي، لا انا على الصدر الثاني ما اقدر، على اليسرى الصدر الاول. اي بس على الثاني اريد ابو المسيوبوشي، لازم اذب عليه. المهم نفرغ برا يابا. اي لازم، ما بالنسبة لي ما اعرف جو على الكراده ما اعرف. حامل وعليها الدورة وتعبانين من وراي السالفة. انت ايش وقت جيت من الزيارة؟ رحت؟ صار لي يومين، صار لي يومين عجي. اويلي راح جار ورجع طاولي. اويلي يابا هناك حكي العلويات ما نتحمل ان نشوفهن. اويلي هاي شنو سالفة العلويات؟ ليش هيجي يعني؟ حجي يابا تشوفها دنقه دنقه ولا العباية. اي والكذوات. شلون؟ محجوزة؟ اي احنا ما نتحمل يابا. اي العلوية فاطمة، العلوية فاطمة الحسين تقول محجوزة يا مصطفى الحجي. عيد راس السنة هي راح تجي يمي، راح تجي يمي يابا. سلام الله عليك فاطمة الحسين يابا. ومياسة ياسة انت تجي لو ما تجي؟ مياسة ما اعرف لو تجي لو ما تجي بعد ما ادري، لانه اعطونا حظر شهر ما ادري ايش قد. حظر مفتوح على التيك توك. ليش انا دا اقول لهم روح على ذاك التيك توك؟ لانه باكر اكو. يابا هاي من ورا، هاي من ورا فيلم لحم على لحم. اي الفيلم مال لحم على لحم يابا. شنو من ورا؟ من ورا الدوام. حجي. نعم. يابا تشوف العلوية قايدة السيد وقايده الشيخ وقايده الامام شناوي وقبل للفندق. اويلي بين الحرمين. اويلي يابا هسه هاي راس السنة تختلف على كل راس السنة. شوف شو راح يصير لحم على لحم. باسل العزاوي ويانا ايضا بالبث بال live. باسل العزاوي. اي اويلي يا ربك. اطلب عليك عزيزي، اطلب عليك. عمود وياك، عمود وياك، عمود وياك. وردي؟ لا وردي، لا وردي، لو اصفر. اصفر؟ اصفر. اي مال حزب الله. لا لا. اويلي يابا حزب الله. وين الوردي؟ وين الوردي يابا؟ مال حزب الله ريحه مال الكذا والكذوات يابا. اي مالتهم يابا طبعا ترى يشور حزب الله باسم الله. هو الله ما يشور، الله محبة. اريد ممسوح الطين السيد يابا. بالطين تريده. اويلي. اي يابا حتى يعطينا اياه قبل يابا. اويلي هاي على الشموع، هاي على البخور كذلك ايضا. اهم شيء تمسح لنا بشيبته تمسح لنا. يا بدي يريدون علق مال فاطمة هذا يا مولاي سيدي، يريدون مولاي بالطين وما ادري شنو بالطين. نعم هاي اخذت هذا. فاطمة الحسيني ترى تطيب البكان يا ابي. اوه فاطمة يا معود ما حني هذا. نعم مراد. ايه. راد كذاك مشرف روبرت، مشرف على اليوتيوب، مشرف. هاي باسمك، هاي باسمك عيوني. 75,000 واقع منه 25. اويلي. اي هذا حضرنا بلاش. لا ماكو العلوية ما تطيب ببلاش، ما ينحاش ببلاش. يعني مضمون غير طبعا كذا وكذوات. شلون؟ احنا بعد نامن بهاي السوالف. اويلي يابا لازم بعد ماكو تحديث، بعد ماكو نريد فشي، نريد نصدق، بعد ماكو كل شيء ترى. اي نفس الشيء، اذا هنا أنا اخذ live او هناك اخذ live، نفس هذا. حاجة شلون تسوي party؟ اوه باكر، بس نريد يصعد التيك توك. عندي 760 760. اي القناة الجديدة حرام تاخرت، ما صعدت بسرعة. اي ما صعدت، مو اني هملتها. فهسه النشر مالتك بس هناك صحيح. اي فهسه سوينا live، فاليوم كتبنا بيه، فهسه على مود يروحون على ذيك القناة. هاي انتبهوا، هذه قناة عليها حظر 30، ارجو اشتراك على قناتي مارتن الحجي. بركات الامام شنو راح يصعدها يا ابي؟ هسه راح يصعدوها باكر، لانه عندنا لو عرق عروق لو شوف شنو. اي لازم بيره. حجي انا البارحة تحلمت بنرجس. اويلي البارحة بالحلم شفتها. اي لابسه ثوب وفي قصير صير. اويلي يا ربك يا ربك. ما تحملت يا ابا، ما تحملت، قعدت من الحلم لقيت الجير مقوم. اوالي يا ربك. نرجس يا ابا. اوه نرجس تطيب بشي. طلعت ثلاثينية مربربة، ما شافت شيء من حياتها. هاي شنو هاي مال مربربة؟ هي سمينة تقول انا مربربة. هاي شنو هاي مال مربربة؟ ايه عصفورة بغداد يضرب بيها مقردة، ايش اسمها؟ تيسير. ايه عندنا مقاطع طلعت يالا يا بلا هو ويا عندها مقطع رقم 6 بالانجليزي وفاضحيها. هاي شنو؟ ابراهيم. ايه ابراهيم ارحمني. ني ني طلع ني، مو مستوي، طلع ني وطلع يا وطلع ولحم على لحم يا طلع يطلع مي لحم يعني. أولي كذلك أيضا. شكرا حجي. يلا نشوفك بخير. والحمراء وتجيك الحمراء. اي يلا هاي okay واصل، يلا نشوفك بخير. تشو تشاو تشاو bye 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 تشاو تشاو bye تشاو تشاو. ايضا هاي قناتي اللي يحب راح اخلي له ايضا هاي قناتي مارتن الحجي، مارتن السامري، اللي يشوفها. هاي قناتي راح اخلي ايضا الرابط على الفيس. نريد منا الباكر 240، هسه هي 763. نعم على مود ينفتح ال live كذلك ايضا، ونسوي ما نسوي، وكذلك ايضا وفديتكم بالقلب خليتكم يعني يابا. باكر عرق عروق وياك. اي باكر شوف عرق عروق، هذا الكردي السوري عمر دز لنا هاي العرق عروق، فباكر لبن لبون وعرق عروق طبعا. اي باكر عرق عروق، يلا طيب العرق. اوالي يلا عيوني يلا. اي لازم هاي كلها صرفيات. يقولون ما يحب زهراء وحوراء. غسلوا اعراضهم على مود تقولون انا ما احب العراقيين الاصليين. شفتوا؟ باعوا باعوا كلها صرفيات طبعا. كذلك ايضا اشتركوا. الو نعم، الو سيد عامود، سيد عامود، سيد عامود بن ابي كيبل عليه السلام، تفضل. سيد عمود شلونك سيد عمود؟ شلونك؟ شلون صحتك؟ اي شلونك، شو اخبارك؟ اخبارك سيد؟ شلونك سيد؟ سيد يابا سيد، اويلي يا ربك. اي شلونك سيد؟ والله حبينا نسلم عليك سيد. حبيبي فدوى عينك ام وابويا يا ورد يا ذهب. اي شلونك عيوني؟ الله يسلمك سيد. اي اي okay. الو الو تفضل. من جنابك؟ سيد من جنابك؟ سيد وياي ويا غيري. يا سيد مقردة ما يحكي هسه، هو ما يقدر، بس انت احكي وياه اذا تحب بالتليفون، احكي وياه. مقردة احكي وياه. احد الازواج، احد الزوار مقردة الصدر، احكي وياه، احكي وياه عيوني، احكي وياه. شو اقول له هسه؟ شو اقول له؟ ماكو غير انت عندك مشكله، ايش عندك انت؟ تريد تتزوج، تتعين، تريد تسافر، تريد تشوف شنو؟ يلا احكي وياه، احكي وياه. اي قول له انا مقرد الصدر. مروتك سيد. اي سيد مروتك. اي يقول ما يخالف، ما يخالف، يقول بس خل اخذ الانتخابات، يقول بس خل اخذ الانتخابات ادل الشعب العراقي راح يوزع لكم نفط وغاز، نفط وغاز، بس شنو؟ بالكياسه، بالعلالي، حضر علاقتك. يقول لك ما بالعلاق، لا تجي لي ببرميل وتجي لي بالهذا. اي ماكو جليكانات، بالعلالي راح يوزع لكم غاز ونفط. هو نفاخات، نفاخات ام الغاز. اي كل واحد، لا لا حسب هذا، يمكن كيلو ونص هيك كذا وكذا. زين كيلو ونص يكفينا. اي زين. ويلي يا ربك، مرادك حاصل ابوي. اشكرك عيوني، اشكرك حبيبي، فدوى عينك ام ابوي. لا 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 حياتي عمري، حياتي ذهب. bye، ciao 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 ciao. نعم هذا اتصال. الو نعم، اهلا وسهلا عزيزي كم استوديو، وايضا زياره السيد عامود بن ابي كيبل عليه السلام. سيد عامود بن ابي كيبل عليه السلام. سيد عامود، سلام الله سيد عامود. سيد عامود بن ابي كيبل عليه السلام. نعم حج اليوم زياره، زياره اليوم تلعب، ما شايفني على التيك توك عليه حظر. شايف خبرت على التيك توك ما كنت حجي. اي شهر، شهر، لانه اعطوني حظر شهر. ليش يسوون؟ حجي شو يريدون هم؟ شو يريدون منك؟ يريدون يوقفوني عن البث، عن الحرية، عن نتكلم على أهلنا ناسنا، عن المعتقلات، مليون معتقلة من أهل السنة في العراق المحتل معتقليها وحبلوهن واغتصبوهن، ما يريدون نحكي احنا. ما يريدون، ما يريدون حجي، ما يريدون. نعم نعم حجي دير بالك حتى يحظرونك على اليوتيوب، دير بالك. ماكو شيء، لا على اليوتيوب، على اليوتيوب، لا على اليوتيوب شاي الملكة. نعم على هذا ما يقدرون. حجي يسبون حجي على التعليقات، شنو هذا الفشار؟ هاي عندهم هواية هم يعلقون. اي هم قايلين لهم اهاليتهم، يعني السيد قايل لهم، الامام دينهم هو هذا دينهم. In England. Ja? Hast du Nummer bei ihm? نعم. هاتها. حجي اخابرك بعدين. يلا bye، ciao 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 ciao. نعم اتصلوا. نعم اتصلوا كذلك ايضا. عمود وياك عمود. عمود وياك عمود. اويلي يابا. الو الو. السلام عليكم. ما يخالف، زيارة السيد عامود بن ابي كيبل عليه السلام، تفضل. شلونك حجيله؟ اهلا وسهلا. والله حجيله اني بمناسبة اليوم اربعاء اني والله انا من طرف محمود الدوري. لا تحلف، فدوى عينك انت ومحمود الدوري على راسي من فوق يا فدوى قلبك، فدوى قلبك. اهلا وسهلا. انا والله هسه انا صف سادس اعدادي، انا كنت اتابعك. انت وين؟ انت عراقي اصلي لو شنو؟ اي عراقي قيساني. انت من العراق المحتل؟ اي من العراق المحتل، من جماعة تل خراب دينهم. اي بس خلي كلها. نعم نعم. ايضا والله سيد عامود بن ابي كيبل عليه السلام اليوم اربعاء بس شوفوا يا الزيارة، شوفوا الزيارة العظيمة على مود تعرفون البركات. سيد عامود ابن ابي كيبل عليه السلام ايضا على اليوتيوب، ايضا على اليوتيوب والفيس، وكذلك ايضا السيد مقتدى الصدر امير المؤمنين. مين ترى نفس الوضعية القبلية. نعم، ومي ورد وشموع على روح زهراء حراغشة واعراضهم. نعم انتبهوا علي، هاي القناة اريدها تصعد 1000. عندي قناة الاخرى الاصلية توني 30 يوم يعني حظر، فارجو من عندكم على مود طاولة يا عرق عروج. مصطفى الحجي سويت live. اسمع حجي انا ما عرفت اسمك عزيزي. انا شاهين عمر. شاهين عمر، نعم. اي من انبار. اي ساكن ببغداد. هذا حمزة الهيتي، هذا يقول لك تنام على بطنك، هذا القواد عوفه واحد من لندن. اقول لك حياتي عمري لا تقرا لي التعليقات وهاي، ايش علي بيهم؟ عوفهم انت عليك بنفسك، انت خلي يكتبون شي يكتبون، خلي يكتبون. لا والله لا تحلف لا تحلف. اي لا بعمود. اي لا ما عليك انت، كمل هذا مالك. لا ما اقرا والله، اصلا انا بالمكان حاليا. طبعا شنو انا بيان حكي، انا من صف. نعم. من كنت زعطوط، انا هسه زعطوط، بس من كنت فريخ امنيتي يعني اسولف وياك. اشكرك عيوني. يلا اطلب عليك، اطلب عليك. طلع عليك. اريد عليك، اريد من سيد عامود زهراء تصير زوجتي. ما اوصيك حجي. اويلي يابا زهراء ماكو، خطيه انقتلت، ماتت. قتلوها ما يخافون الله. راحت زهراء. اي اطلب غير زهراء، هم كاتبين عندهم. اريد حوراء هم راحت منها، حوراء هم راحت. شوف ايش تاخذ، زينب موجودة، شوف موجودة غير هذا، كل شيء موجودات. كوثر، زينب اويلي. اي كل هاي موجودة ايضا. علوقه موجودة. ما وصلك حجينا. يلا خلينا نبقي مجال للمتصلين الاخرين. حبيبي هاي باسمك على تسالي احلى عالم. وانا يعني متشكر جدا، الله يحفظك لنا ويحفظك العراق المحتل. حياتي عمري الذهب. سلام على محمود الدوري. الله يحييك. bye ciao ciao bye ciao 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 ciao. نعم وما زال أويلي. أويلي. طبعا ايضا سيدات سادتي تابعوني واشتركوا على هذه قناة التيك توك فقط. تحياتي. نعم يلا اتصال اتصال صال صال. ويلي يا ربكم. يلا عيوني اتصل اتصل لا تخاف. الو الو نعم سيد عامود، سيد عامود. يا عمود عمود لا تحضر الشايب روبرت، لا تحضر الشايب روبرت. شنو وين فاتح بيت؟ نعم عيوني زيارة سيد عامود ابن وياك اعطيني علق احمر اريد احمر يابا، احلى علق احمر احمر برونز. اولي فاتح بيت؟ اي live live live. زور لي زور لي بدالي بدالي بدالي. منو؟ منو؟ عيوني زور لي زور لي بدل المقتدى. خرب لشة ابوه، خرب روح لشة ابوه صدق لا بحلقه. اي اي صادق بصدق 44. اريدكم التنمية وين هذا؟ حجان الحلة قل علي تخافك زوجتي ورضيعتي. ما يدري ويعرف. اويلي يا ربك حله ولا الحلة؟ هسه ليش؟ الرضايع راحت الزيارة ما راحت، راحت ما راحت لو راحت. راحن يابا. هسه ايش يصير بالمحافظة بابل الدولار بيش؟ فارسي على خرب روح الخميني الدجال عليه السلام. عليه السلام عافية. دي اي ماكو كلها هاي كلها كذب. شلون خميني وهذه اللعبة؟ نعم نعم. أولي يا ربك يعني أولي للشلاوي للشلاوي يابا. شاو باي. أولي يابا الدكتورة مهرة العنزي الله حيو. ايه رفعت الشايب. ايه اوكي. ايه نعم. يا اولياء تقول هذا تقول هذا زوجي للعلم اللي وفرتي. لحم على لحم يطلع مي لحم. لحم على لحم يطلع مي لحم. فتيو كذا قلة كبيرة فتيو. فتيو يا ابا فتيو تقول هذا زوجي. مو مسوي ولاده وش هذا للبلاعيم تريد. أولي لسان تريد هذا. هاي ليش هم يروحون يم الفارسي؟ احنا ايش بينا احنا؟ ليش ما يجون يمنا يونسين؟ وبفلوسنا لا خلفت عليهم. ليش الفارسي؟ أولي تحية للملكة صديقة الدكتورة. حجي شباب اصليين احنا ما هاي ما هاي بالترتيب. أويلي يا ربك عامود وياك عامود عامود. اي اوكي فدوى قلبك روبرت. اي اطلب الدعاء. لا معايا معايا حجي هاي معايا تعال حجي. نعم هاي معايا وياكم هاي ومعايا. هي بالبيت. اي بالبيت. ها ام آية شلونك؟ حد قلبي شلونك انت حجينا؟ فدوى القلب زيارة سيد عامود بن ابي كيبل عليه السلام اليوم. سيدي مولاي. اي علقات اكو علوقه شو تريدين؟ اي اي نعم كل شيء اكو. عامود بن ابي كيبل عليه السلام يشور بالمكان، اضرب من اكبر واحد، بس هو عنده كهرباء والحديد عندهم كهرباء والزواج الزوار ما عندهم كهرباء. اي نعم. اويلي حجي ما تحمل، هاي ما تحمل يعني تريد على اخضر واحمر. اي okay يلا مو مشكلة. مو قلبك حجي. حياتي عمري. حديد في حديد. ما يصير 44. سيد عامود بن ابي كيبل عليه السلام. بس سيد عامود يشور، اما ال 12 المدعومين ماكو حديد في حديد. ماكو كل شيء ماكو، كله كذب وبس قتلونا بساميهم، بس قتلونا بساميهم. لا مربط الفرس 0 باليد حصان. كل شيء ماكو. اخواني رفعت الحذر من الشاي من زمان. okay روبرت. اي حبيبي عمري فدوى قلبك حياتي الذهب اشكرك. الله حيو. رنين البصراوي شيله للشلاوي، رنين المحمداوي شيله للشلاوي، دفن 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 بالعباس دفن. حياتي عمري. يلا جانا اتصال، جانا اتصال حبيبي، يلا جانا اتصال. حياتي انا على ابو مخرده. تحياتي تحياتي bye. ايه bye. ciao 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 ciao. عامود وياك، عامود عامود وياك عامود. اليوم سويناه على اليوتيوب بس بدون لطميات، وايضا تعرفون تشتركون بقناتي مارتين الحجي، ايضا راح اخليه بالاسفل الفيديو بالوصف، وراح اثبته ايضا بالفيس بالصفحه. بقالي 240 على مود نسوي كذا وكذوات ونمشي ونفتر، وكذلك ايضا مستمرين، ايضا مستمرين. رين عامود وياك، عامود وياك، هيهوت منا الشبه، هيهوت منا الذلة، هيهوت منا الخمسة، هيهوت منا القيمة، هيهوت منا المصة، هيهوت منا الذلة. عامود وياك، عامود عامود وياك عامود، هيهات منا الكذا، هيهوت منا الكذا. نعم نعم. اويلي يابا. ايضا اتصالات موجودة على +436 81 84 13 مربع 2 22 22. اتصل. موجودة امير المؤمنين. لقد جئناكم بالذبح. نعم الذبح الذبح الذبح. كذلك ايضا لو تستسلم، لو تدفع جزية، لو نطير راسك بلا جسد، جسد بلا راس، راس بلا جسد، خاشقشي، جسد بلا راس، راس بلا. طبعا لازم. كذلك ايضا فإذا يصير بالعراق هكذا. وايضا مليون امرأة عراقية اصلية سنية دا ساجنيهم ومغتصبيهم، وحبلا ايضا من هؤلاء جماعة أمير المؤمنين. وما زال على مود تعرفون وين هالرحمة، وين هالزحمة، وين المحبة. طبعا عامود وياك، عامود عامود وياك، عامود عامود وياك، عامود. اي عامود وياك، عامود عامود وياك، عامود. ايضا اتصالات وما زال ما نقدر نفتح اللطميات، لطميات ما نقدر نفتح لان نستحرم، لان هي اصلا يعني كل شيء ما نسوي. اي يلا اتصلوا باكر خميس وميس وتطميس، باكر بيش الراس ما نعرف، باكر تلقوهن. بزيونه شارع الربيعي، نعم تشوفون بكل مكان. تقول لك الموطة ب5، بدون بلع ب5، مع البلع ب10، الشقة ب15، هذا ب25. نعم، فانتم تشوفوا انتم شلون تسوون تبياتش ب100,000. طبعا لازم يريدون هيجي. بعد انت والتراي مالتك يصير بيك سفلس سيلان، هاي ما ندري بعد. انت والنظافة مبين، هو النظيف مبين طبعا. اي احنا ما نقدر. اي طبعا عمود وياك عمود. يلا عيوني، يلا احتسوا اشربوا يوم الخميس كذلك ايضا. هلا حبيبي مصطفى، شلونك؟ شلون صحتك؟ عند صديقتي، انا وصديقتي نحب نسلم عليك، صديقتي الاجنبية. الاجنبية كثير كثير. اويلي يابا. نعم عمود وياك عمود، عمود وياك عمود. يلا اتصلوا زائد 436 81 84 13 مربع 2 22 22. اهلا وسهلا بكم. وعامود وياك عامود، عامود وياك عام، اويلي يعني عامود وياك عامود، عامود وياك عامود، عامود وياك عامود، عامود وياك عامود. هيهوت منا الذلة، هيهوت منا تشبه. ترى مليوصه بالعراق المحتل، مليوصه يا عالم، راح اصير مكاتل على مود السلطة. مو قلت لكم كلهم فقر، يريدون مالات، نفط نفط نفط. عامود وياك عامود، عامود وياك عامود، عامود. ما يشاور طلع، كل شي ماكو، كل شي ماكو. الله محبة، الله محبة، ما يشور ترى. حتى الله بعظمته وبجلالته ما يشور، ما يشور، ما يأذي العالم، ولكن هم العالم متأذينه. لا يا خواتي القحة، ليش؟ لك بخور، لك بخور، دا اصرف لكم بخور ابو بخور. عمود وياك عمود، عمود وياك عمود، عمود. هيهات من الناس، هيهات. احكي بابا بالسنة وبالشيعة، قلت له نفسكم وين بالكم مثل ذاكم الجماعة. عمود وياك عام، لك هذا مقرد الصدر، هذا لك ذبح 1.5 مليون ب2006 و2007. لك احنا بعنا بيتنا ب50,000 دولار وراح على الهباء المنثورة. لك هذا 15 يوم خاليني بالتواليت معصوم الايدي والعين والرجل، لك ماي وخبز يعطوني. طلعت خيط مال حرير، ما اعرف نفسي. يقولوا لي راح نوصلك المنطقة، وبنفسي خاف يشوفوك لابس دجاج، يقولون جاي من مكة. وانا يقول لهم وجوي علي، قالت من جاي؟ قلت لهم جاي من مكة، ما ادري. اخوات قاعد يريدون اتسامح وياهم، اني مرة بايعهم كل، حتى المهدي اشيل اشيل هو وامه. عامود وياك عامود، عامود وياك عامود، عامود وياك. خلي يشاور الطين. عامود وياك عامود، هيهوت من الذلة، هيهوت من الجبل، هيهوت من الذلة، هيهوت من الجبل. عامود وياك عام، ما عامود وياك عام، عامود وياك عامود. طبعا طبعا علوقة. اي اتصل اللي يريد يتصل. طبعا عذبونا عذاب الاكبر، لك ما شايفين حتى الله ما يعذب ما يجي. ماكو يا مقردة يا حيوان يا ابن حيوان. نعم كذلك ايضا الشايب، الله حيو الشايب طلوش يا ابو طلال، واحلى طلوش والخلق طلوش يعني. ايضا عمود وياك عمود، عمود وياك. اتصل على زائد 436 81 84 13 مربع 2 22 22. اتصل، الاتصال ما ينمسح، الاتصال ما ينمسح. اتصل. نعم خط عنده من الاردن، خط عنده. ايوه الاردن واحلى الاردن، سلام وسحات. نعم ايضا، نعم كذلك ايضا، كذلك ايضا. نعم سيدة سادتي. كذلك أيضا. يلا عيوني. عمود وياك، عمود وياك، عمود. اي روبرت مسيطر. روبرت اعطيتك المطرقة. اي انتفهم هذول ولد محازن، هذول الغوغاء، هذول اللي قتلونه حتى هنا منا جايين قتلونه، هنا لأوروبا قاتلينه. شو تريدون من عندنا؟ كله قتل. ما يصير باباتي، ما يصير، ما يصير. الو نعم. مساء الخير. اهلا، مساء النور. الله يحيي الحجي، اخبارك؟ حبيبي على راسي. منو جنابك؟ الشايب. الشايب والخلق الشايب. اخبارك؟ يعني الله فوق والشايب جوا. الله حيه. والله بس حبيت اطمن عليك. ها حبيبي يا عمري، اهلا وسهلا. انا بخير، انت بخير؟ انت بخير؟ وانت بالف خير حبيبي، فديتك يا عمري. الحمد لله، الحمد لله على سلامتك، مشتاقين لك. الله يسلمك، الله يسلمك، فديتك يا عمري. حجي ممكن سؤال؟ اي تفضل عيوني. انت تعرف انه اللي يروحون الزياره لكربلاء في عواميد عليها ارقام، صح ولا لا؟ والله كل شيء اكو حقيقه. احنا هم لا انت تسال ذول اللي الزوار اللي رايحين عليها ارقام 1 2 3، عشان من يجي يسالوه يقولوا انت يا رقم، وانا راح اسالك سؤال انت يا رقم انت. انا ما اعرف هاي الارقام، هاي جديده يمكن طالعه. لان ما رايح. قديمه حجي. انا ما رايح لهاي السوالف، ما اعرف بيها. حجي بهذا السؤال، انت يا رقم انت؟ انا 44. اقول لك انا رقمي 69 69 69 بالانجليزي. حجي لا اسال ذولا ولد حازم هم يعرفونه. اي بس اني مو هاي جديده لو قديمه هي؟ لا قديمه حجي. اسالهم قول لهم انتم من تجون تروحون لكربلاء، من تيه ويا حرمتك ويا اختك ويا كان من يكون، تقول لها من تدق عليها تقول لها انت، يقول لك انت يم يا رقم، تقول لها مثلا رقم 5. اي هم دائما يجون عند رقم 5. ايه لا مو صارت 55 وصارت 500. والله ما عندي علم فيها. ايه وصارت بها 555 الانتخابات اللي انتخبوهم. طبعا اكيد. هاي شنو انا اقول لك ويلي يا ربك. مشتاق لك والله حجي. انت ما خابرتني، انت هم بعد ما خابرتني بالذات. اي والله لان كان عندي سفر والله، تعرف انت شوي كنت مشغول. اي صح. بس متابعك والله. فدوى عينك. الدكتور تخصك بالسلامة. ها؟ فدوى قلبك، امي وابوي سلامي على الدكتورة وسلامي على الاهل. فديتك يا عمري. هي بالكويت الحين. الكويت والخلق الكويت، حيوا الكويت والشعب الكويت. يروحوا لك كلهم فدوى. لا فدوى لعينكم امي وابوي، محبة وسلام نريد ونغير الامور ونريد الاحسن والافضل. هاي كلها ما تسوى، قشمرونا وضحكوا علينا وداعتك. نريد نضحي، نريد نعلم هذا المجتمع خطيه المساكين هم نفس اللي دي يصير بيهم. اليوم طالع كامش الصونده الامام مقرده، كامش الصونده ودي يسوي بالمدارس، دي ينظف. زين عمال ماكو عمال. مالي خص لا بمقتدى ولا لي خص بغيره، بس فيك انت وخلاص. اي حياك الله. صوتك فدوى عينك. حي بعد روحي. حياتي عمري تحياتي. فديتك يا امي وابوي. الف راسي عليك. ها يلا هذا الكلام يكفي حبيبي. فدوى عينك وخلنا نسمع صوتك. روحي يلا سهرة سعيدة. الله حيو، الله حيو. يلا نشوفك بخير. سلامي، تصبح على خير. الله يعزك، الله يعزك. ايامكم حلوه وسعيده عليكم بالخير وبالمحبه. امين يا رب، علينا وعليك ان شاء الله. حبيبي فدوى قلبك. باي. تشاو. هلا. اروح. فدوى قلبك حجي. تشاو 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 bye. نعم ايضا سيداتي سادتي، اهلا وسهلا بكم وفدوى اروح لكم ام وابويا، والله ربكم ايش قد احبكم. يعني مصطفى الحجي وما زال سيد عامود بن ابي كيبل عليه السلام. ايضا نريد من عندكم اخر كلام، ونريد من عندكم دائما وابدا واخيرا الزيارة العاموديه كل اربعاء. اليوتيوب مفتوح حاليا، وايضا صفحة الفيس، كذلك ايضا التيك توك موجود، ولكن على قناة الاخرى مارتن السامري، مارتن الحجي، هذيك القناة وقفت حاليا. ايضا ابويا فدية الشايب والخلق الشايب والدكتورة ايضا مهرة العنزي الله حيو، وايضا المتابعين وسعد الحلي، وكذلك مارتين الحجي دي يبكي على الفيس، مارتين الحجي يا ربك. وايضا ايضا روبرت وياكم ابو المطرقة ال admin. تحياتي للجميع ميع ميع. يعني اويلي بنت الاعظميه ايضا ويانا، ايضا جواهر نادرة ايضا ويانا، كذلك ايضا. يلا ما نقدر احنا نشغل هذا، صدقوني اي نعم ما نقدر نشغل هذا. نعم تعرفون شلون؟ فنتمنى الاكثر والاحسن والاحلى والافضل، ونشوفكم دائما بخير وعز وسلام ومحبه. عامود وياك عامود، عامود وياك عامود، هيهوت من الذلة، هيهوت من الشبه، هيهوت من الذلة، هيهوت من الذلة، هيهوت من الشبه. يعني مصطفى حاجي يابا فديتكم وبالقلب خليتكم. نعم تحياتنا للجميع. ايضا بكره عرق عروق راح تصير طاولة مستديره ذهبية عراقية اصلية، ايضا على اليوتيوب، ايضا على الفيس. نريد الحضور قدر الامكان. الجو تغير هسه، يعني الاول من تشرين الثاني، يعني 1/11 راح تتغير ساعة تقل ساعة، يعني هسه عندنا تقريبا يصير ب8:30 و5، فراح يصير بيننا وبين العراق المحتل ايضا ساعتين، وبيننا والخلايجة ساعتين، وكذلك ايضا يعني بيننا وبين الكويت ايضا الخلايجة يعني كلهم ساعتين. نعم نعم نعم، فهذا اللي نقول عليه. ففديتكم وبالقلب خليتكم. يعني تحياتنا للجميع، وفدوى اروح لكم. من عنده سؤال، استفسار، اتصال، عامود وياك عامود. صار لنا ساعة وايضا 7 دقائق تقريبا، 10 دقائق. مصطفى الحجي فدوى قلبك، الدكتورة مهرة العنزي ايضا مستمرين وياكم، ولكن التكنولوجيا تصير اكثر واسرع ويصير الدخول اكثر. هسه وقت التيك توك، فماخذ مساحة شاسعه من العالم، ويعني ما واقف احد قدامه. اليوتيوب اللي كان هو هسه يوتيوب يعني توقف، ويا ريت من اليوتيوب اللي سمعنا يترجمون لنا هذا الكلام ويقدرون يسوونهم ايضا مثل التيك توك يحدثون، فتصير هاي الامور والاغاني قدر الامكان يعني تصير غير اشياء على مود يحدثوها ويدرسون، هم يدرسون هذا الشيء على مود يصير اكثر للعالم اسهل تكون. وعامود وياك عامود، ومقردة حيوان من حيوان وليس انسان. ومستمرين ولحد الان دي ينظف بالمدارس ودي يسوي هاي الاشياء على مود يقول لهم يابا كذا وكذوات، وتعرفون انتو السلطة لها فلوس ولها جاه، وتعرفون. عبيد. وهذا يا ريت نصير مثل اوروبا، مثل امريكا، يا ريت الناس محترمه مثل ما رئيس الوزراء الايطالي نشرتها على الحالة الواتساب، جاي بالتاكسي يستلم يمين، جايب تاكسي وطا لابو التاكسي يعني بالعداد، على العداد، على عداد انا سائق اجرة بغداد. ايضا دا يستلم منصب رئاسة وزراء ايطاليا، جايب التاكسي. وانتم بعد شوفوا العالم وين واصله وشوفوا هذا. نعم، تحياتنا لكم، ولا تنسون التطبع مع اسرائيل ايل ايل. ايضا نريد مصالحه مع الخلايجه، نريد المصالحه مع الدول المجاوره، نريد المصالحه مع كل العالم. ما علينا، هذا يعبد بقره، هذا بوذي، هذا ملحد، هذا كافر، فرفر، هذا فلان. ارجو من عندكم دائما تكونون الاحسن والافضل. الجيل القادم اخير لكم، ترى تذبحون خالي ببلاش، كل شيء ماكو. ايضا يا العوائل، باباتي لا تلبسين لولب ولا تاخذين حمال مانع، وهذا فلاش بلاش كذا، لبسيه برقع، لبسيه قونيه على مود هذا، واذا صار عندك حكه هاي لبسيه، قول له ما تقدر، لانه تعرفون الرجال نفسه دينيا، فيروح كل شيء يشوف قدامه يضرب، فينقل العدوى الك، قولي له البس الكبوت بوت بوت. فعلى مود شنو ما يصير عندك التهاب، وين ماكو لا اكل لا شرب لا عمل لا هذا، فصعبه 25,000 و50,000 وكشفيه مال دكتور وطبيب وودي وجيب وهذا يعني، فهاي لازم نحكي بيها هاي الاشياء. يلا اشوفكم بالف خير. عمود وياك، عمود وياك، عمود. هاي صار يا صار دقيقة و20، ساعة و20 دقيقة. يلا اريد من عندكم، راح اخلي اثبت بالوصف، صندوق الوصف، الرابط مال تيك توك مارتين الحجي، وكذلك ايضا راح اخليها وين بالفيس، هم اثبت الرابط. طبعا اشتركوا كذلك ايضا على مود ابو عيون السود، ونشوفكم بالف خير وصحة وسلامة، والله ربكم مش قد احبكم. يلا تشو تشا باي تشو. مأجورين مأجورين مأجورين. تريدون علق عيوني؟ علق علق علوقة بكيفكم يعني. يا بعلق المهرة، المهرة الدكتورة مهرة تريد علق. هاي استفتاحية بعد. شلون جاك هذا العلق؟ هذا رناني، هذا الأخضر والأبيض. هاي باسم الدكتورة مهرة العنزي. علق محبة، علق إلك، هذا راح يمنع عليك كل شر وكل حاسود وحاسدة ومنافقين. وانتي ماخذة برد هاي الأيام، دير بالك على نفسك. طبعا هذا علق من سيد عامود بن أبي كيابل عليه السلام. هذا باسمك يا بالبخور. نعم بالبخور. اي يا ويلي، هذا كله راح تروح، كل شيء راح تفتح عليك 7 أبواب. يا سيد إلى الدكتورة مهرة العنزي، هذا العلق دير بالك يا سيد مقرد الصدر أبو هاشم. كذلك أيضا هذا بيها، وهذا سي اي أويلي. كذلك أيضا كذلك هاي باسمها، اسمك هذا. يلا عيني 50,000، 50,000 عراقي يعني 40 دولار. الو نعم تفضل سيد عامود. قبل ما نعزل، قبل ما نعزل سيد عامود بن ابي كيبل عليه السلام. اخر شيء التعزيله هاي. ما التعزيله. مرحبا مساء الخير. اهلين. شو اسمك ايها الزائر؟ مرحبتين. اسمي علي. علي، اسمك علي؟ اي نعم. اي تفضل عزيزي، شنو تريد؟ زواج متعة؟ شنو؟ زواج متعة؟ لا انا اريد شو اسمه، اريد اقامة. واريد عليك. علق ابو الاقامه، علق ابو الاقامه. اي نعم. ايش قد صار لك؟ اي. باوروبا خميس الجمعة؟ اي عافية. شنو يعني تريد مال اقامه؟ مال اقامه اي نعم، وليد مع رنين البصري وياه يعني مشترك. مشترك رنين. اي. هذا اي يجب ويلي هذا. هذا مال الإقامة أبيض وأسود أيضا إلى مخرج الصدر على العمامة مالته. اي هو على العمامة بس يزور على العمامة المقررة حتى شنو يصير ثواب ويأثر بسرعة. دا زور كذلك أيضا سمع على زهراء وحوراء غسلوا أعراضهم. هم مو يقولون هم حامين أعراضنا، شوف طلعوا هذا شنو أعراضهم طلعت كلها خرط، شنو السالفة؟ ما نفتهم كل هاي 95 ما ادري 98 و97 وبجامعة الصادق، هاي لو جامعة الكاذب شلون؟ ايش دا يسوون؟ برابيك كل دا يسوون هيك. اويلي راح اسوي لك اياها علق وهذا وما ادري شنو ما ادري قلت يلا عيني جيب 75,000. يلا عيني 75,000 هاي قدامك وهذا تشوف. تشاو باي. يلا عيوني علق علوقه، شبعكم علوقه، قماش اكو من الصين، زواج اكو، بخور اكو، كله بخور هندي اصلي، كل شيء اكو. المهم الزوجة تتزوج نفتح الشبسه عليها طبعا، بس شنو الا على نقاسه، على وصاخه، ما تحبل نحبلها، اللي ما تجيب نجيبها، كل شيء تريدون اكو. هاي كلها قشمره وقشمره، حياتنا كلها قشمره، قشمرونه وكلها كذا. سيد عامود، سيد عامود. السلام عليكم. سيد عامود تفضل. سيد عامود تفضل. سيد عامود. الو الو سيد عامود تفضل. مرحبا. صوتك مدى اسمع. الو مرحبتين. منو شلونك اخي العزيز؟ مدى يسمع سيد مخرده، مدى يسمع سيد مخرده. علي صوتك. نعم دا سمعك اخي مصطفى. اي اهلا وسهلا عزيزي، اهلا وسهلا. اسم الزائر؟ اخوي العزيز اخبارك امورك؟ طمنا عنك يا اخي العزيز، طمنا عنك. شو اسمك انت؟ ولو ابو سطيف. شو اسمك عيوني؟ اسم الزائر؟ البدري. ولو اسم الزائر؟ احمد البدري. احمد البدري. احمد البدري. نعم. معقولة ما عرفتني؟ مو ما سجلت اسمك احمد البدري. يا اخي غير سجل اسمي. اي احنا من متابعينك، احنا صح. من انصارك، احنا يعني ما يصير، يعني انت لازم العرف، لازم يعني لازم تعرفه. وداعة مقردة وعمامة السيد مقردة الصدر عليه السلام، اني هاليوم راح اسجل اسمك البدري والخلق البدري. والنعم منك والنعم من اصلك. الله حيو، الله حيو. على روح موتان والديك. فدوى عينك، اشكرك. اني هسه عندنا زيارة سيد عامود انت ويانا على الهواء مباشرة على اليوتيوب. اريد عليك مال ايش؟ اخت زينب اولا، وثانيا اخوة زينب. اريد اسال سؤال، طبعا السؤال هو موجه يعني لانصارك. انصاري؟ صار في انصاري وانصارك يا معود. اي يا اخي متابعينك يعني بما معناه انصارك. اي لا قل لي متابعين احلى، مال انصاري هاي مال غير سالفة. هذا عليك حكايتك صحيح. اي مو هاي تدل على غير هذا. ماكو، احنا كنا بشر وكنا هذا اجدعها بالعمامه. الشور هاي معود وصله خرق الشور، ايش بيك؟ هذا باسمك احمد البدري، علق اصفر. بعد شنو تريده؟ هاي راح ينجيك، راح ينجيك وراح تدخل للجنة يم الحوريات. الحوريات. والنعم. اي قول لي. مصطفى، اقتراحي يا اخي، خلينا نسوي فد حمله على يعني ما ممكن يعني مقتدى يقود العراق، يعني هاي بلوه، هاي يعني هاي بلوه، تعرف شنو بلوه؟ شنو بلوه؟ مقتدى يقود العراق، يعني هاي بلوه. هم اللي قبله بلوه بلاوي، فكيف هو اذا صار غير يذبحون العالم؟ ايش بيك انت؟ مقتدى، تعرف شنو مقتدى؟ مجرم مجرم مجرم. مقردة مقردة مقردة، رجاء نقول مقردة. اويلي يابا اللايكات، نقول مقردة عزيزي، مقردة مقردة، حيوان ولا حيوان؟ ليس هو مقردة، حيوان وليس انسان. هو شلون يقود العراق؟ مقردة هو مجرم، ومن 2003 عرفناهم، احنا نعرفهم اخي العزيز، نعرفهم كل الزين، ولكن ما نقدر احنا نتكلم، وتكلمنا ورادوا هذا، بس هربنا 2015 على التوالي، على مود live، بث live على الفيس. اي نعم نعم. مدينة صدام، بس اريد اعرف شو مقدم المدينة صدام؟ وانا هسه الانستغرام ما عندي. جاي تسمعني ابو اي سامعك عيوني. شنو اللي مقدمه لهالمدينه واهل المدينة يعني مستقتلين على موده؟ انا اريد اعرف يا اخي، ما مقدم لهم بس القتل والذبح والنهب والسرقة. هم مجرمين، هم مجرمين، هم كانوا يبيعون هذا مكرم السامع الجت مال الطليان، هذا بكسره وعطش بالثورة، هذا حاكم الزاملي سووا عليه طيار. بشرفك هاي عدالة؟ مو طيار هو، لا طيار ولا كذا، هو واحد لاحوق كان بعثي ومعروفين، وهذا يعني اذا اقول لك لا طيار ولا كل شيء ولا ضابط. نعم عمي يبيع جد، يبيع جد، تعرف شنو يبيع جد؟ جد مال الطليان. اي ادري، نعرفها يا عزيزي، نعرف كلها نعرفها، وهاي هو من يومهم سووها، وايضا سووا ويا لقاء الروايات هو مطيرشي، وثاني شيء يا ربي حمام عندي هذا اللقاء، يقول انت شنو مين يعني شنو يا كتاب قريتها؟ يقول لهم البؤساء. البؤساء شنو هو البؤساء؟ عادل امام فيلم. هاي معلومة طبعا، هاي من مصادر موثوقة. تعرف بالاسبوع يتزوج مرتين هو هذا حاكم الزاملي؟ اي عادي حبيبي، اكو موجودات بالاسبوع يتزوج مرتين. اي نعم عادي، يعني شنو عجيبة، انا ما اتعجب. اي انا ما اتعجب، انا ما اتعجب. اي المتصل انت هذا، نعم انا ما اتعجب. انا ما اريد اطيل عليك، بس هاي الامور لازم تنوه عليها، يعني ما ممكن مقتدى يقود العراق، يعني لا يمكن يعني طبعا يصير الارهاب والقتل بالشوارع والغسل الاعراض، تصير 6:15. ايش بيك انت؟ غير تنقلب الدنيا اذا صاروا. ايش بيك انت؟ مثل دود الخرا هم الضروقيه. بس انت عافية عليك، يعني على قولة شو اسمه active، انت active، تعرف شنو معنات كلمة active؟ يعني دائما انت اونلاين. الحمد لله، هاي هم الله مخليك لنا، ودا نتابعك ودا نسمع لك، وانت يعني دا تسوي شغله كبيرة بالعراق. تعرف انت تدري العراق 80% يتابعك؟ والله احنا نتمنى العراقيين يكونون قلب على قلب ويتحررون عقولهم قبل ما يحررون بلدهم، نريدهم يرجعون لي ورا شوية يفكر الله محبة، هذول كله شي ماكو، كتلة بالنعال المهدي وام نرجس وكل من يطلع، والمشتقات ايضا المشتقين الكذا والكذوات 12 المبعوثين، نعم ايضا شيفاز 12 المبعوثين، وايضا بالعراق. نعم بنيه بالعراق، هذول زبالة شنو؟ ايش بيك انت؟ هذول كلهم يصفوهم. نتمنى من العراقيين الاصليين هذا محمد قونيه اللي بالعراق هذا تعرفون شغلكم وياه. ايش بيكم انتم يا عيني يا حبيبي؟ غير هو وياهم وهذا يا ابو ابوي، غير مجرمين ارهابية. يلا تحياتي لك يا ورد يا ذهب، فديتك يا طيوب. احمد البدري تحياتي وفدوى عينك ام وابويا، ونتمنى انت وغيرك تسوون هذا ال live وتحجون، وماكو فرق عليه بس علي لكل العالم. نعم. مو بس اني الي، نعم كل صغير وكبير، كل امرأة ورجل، لا يجب على كل الناس جميعا يشتركون، وماكو واحد احسن من الاخ. احنا ناس ما نريد ندور شهرة، هاي من كنا بالعراق ندور الفكرة اللي كنا نقول بيها، وايضا احنا كنا باب المعظم مشايفاني على قولته هن. فجينا لأوروبا حدثنا نفسنا، مو أوروبا أحلى من بلدنا وأحسن من بلدنا، بس الأخرية لكم شوها، فاللي صار هذا الصار واللي جرى، فاحنا دا ناخذ مسبة ودا يسوون ودا يغلقون قنواتنا ودا يسوون، وخلف الله على العراقيين الأصليين شلون دا يساعدونا، وأيضا من العرب وأيضا من الخلايجة ومن كل العالم دا يشوفون الظروف هنا، ومع بالهم هي مو قليلة وهينة. ترى أوروبا ثلثين أكو ميليشيات أكثر من بلدنا العراق المحتل، ومنه وبيك يجيك اللي وياك يقول لك يسوي نفسه هو من أهل السنة، ويسوي نفسه هو صاير مسيحي، وأنا أعرف جماعة صايرين وهذا، وقام يحجون هسه كله بالهذا، ورجعوا وبالميليشيات هم أصلهم يا أم وأبويا، ونعرفهم حق المعرفة، وقلنا لهم البارحة ذكرناهم وقبلها وهذا. فحذروا من هاي الأشياء، حذروا من النساء بألمانيا بأوروبا، خاصة بألمانيا، هذين كلهن علاسات 90%. دير بالكم، احترسوا هذين على التيك توك. طبعا هاي كلها يعني اللي صعدت هاي وياي مواليد 89، تقول لي 27 سنة هي عمرها وين؟ يعني بألمانيا، تحكي حكي عباك هسه جاية من العراق. سارة يا سارة وينك يا سارة؟ جيك سارة، سارة يعني ايش قد انت عمرك؟ يعني انت عمرك 27 سنة، هسه عمرك 32، 5 سنوات انت جاية ما تعرفين حتى تحكين عراقي، اذا جاية 5 سنوات حتى عراقي ما تحكين، يمكن مكسر. شنو الكذب مالتكم ولا ايش قد هنا فد سيدات فد يطيرون فياله، فد يزامطون، فد يحبون هاي الأبهة وفد التكبر، كله كذب. ماكو هنا لا فلان ولا، خذوها من عندي، أنا أعرف كل شيء، أنا أعرف كل واحد أطلع طينة، حتى شعراي اللي بطينة أعرفها وأعرفها، بس تتكلم وياي نسيها، وبعدين ورسنا نعطيها السؤال هذا. ماكو هيك وضعية، خذوها من عندي، كله كذب باباتي. هو اللي يدرس هنا مين له فلوس، مين له فلوس أجار، مين يجيب، شلون يشتغل، شلون يدرس 8 ساعات جامعة، شلون يتخرج، مين له، شلون ياكل، شلون وين كويس. يلا عيوني، يلا الزمط مالتهم، قلت لكم ما يشاور، بلا عباس ما يشاور، واذا طلع المهدي كتله بالنعال هو وامه. بابا خلوا عينكم، روحوا شوفوا التطبع مع اسرائيل، فتحوا صفحه جديده اكلوا خبز، روحوا اكلوا خبز، روحوا شوفوا العالم ايش راح يصير، شوفوا هذا اذا صار مقرد اقروا عليكم السلام. اي طبعا، وزهراء وحوراء راح يصيرون مثل هذا، شوف شو راح يسوون بالهذا، معتقلين ثلثين كلهم معتقليهم من اهل السنه، روح شوفوهم، شوف شو مسوين بيهم. لا تحكي كله كذب، في 4 ارهاب وكباب. يا ام ابوي وين عندهم يا دين يا ديانه يا يقول لك فرق، ماكو فرق بين شيعي وسني او بين مسلم ومسيحي، لا اكو فرق. شلون ماكو فرق؟ اكو فرق. شلون؟ حرر نفسك، عيشوا. احنا قشمرونا وبذاك الوقت واللي صار صار وهذا، بس حدثنا نفسنا طبعا، وعامد وياك عام، عامد وياك عام، عامد وياك عام. يا ام ابويا انتبهوا على نفسكم، انتبهوا على نفسكم، حرروا نفسكم، حرروا اطفالكم، حرروا نسوانكم. ماذا تشوفوا الضغط كله على النسوان؟ تشوفون هذا. من يتحرر النساء تتحررون انتو. ايش عندك انت خال عقلك ويا المرأة؟ اتحدى واحد يقدر هنا يحكي ويا مرأة كائن من يكون، كتلة بالنعال. ايش بيكم باباتي؟ تخلونا هنا اكو واحد هنا يقول انا فحل او يقول انا ذكر، يخنس ويقوم وهذا ويمشي، شايفيه بعيننا يا عيني. يلا tschüss ciao bye bye، tschüss ciao bye bye. جايين لاوروبا قسم حتى ما يعرفون شنو الاوروبا، ما يعرفون كل شيء. نعم tschüss ciao bye bye، tschüss ciao bye bye. هيهوت منا الذلة، هيهوت منا الجبة، هيهوت منا المصة، هيهوت منا الطينة، هيهوت منا القيمة، هيهوت منا الموزة، هيهوت منا الجبة، هيهوت منا الموزة، هيهوت منا bye ciao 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 bye ciao ciao ciao. يلا اشوفكم بألف خير، نتمنى لكم محبة وسعادة. حافظوا على أطفالكم، بناتكم، شبابكم، علموهم. الأم والأب متى تعرف عبالهم الزواج بس كليتش 3 أيام، عبال أخوك نايم يمك. باباتي مو هيجي، ما يصير. علموهم. هاي الأم تضحية من الصبح لليل هي قاعدة يم ابنها، شلون تربيه، شلون تعلمه. مثل هنا طفل ما يبكي عندهم، ما ادري شو يسوي له، ما اعرف شو يسوي له. ما هنا الاطفال يا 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 تربيه يابا تربيه. يلا اشوفكم بالف خير. tschüss ciao bye bye شو عمامه ديروا بالكم يشور وهذا تلمون بس تكمشون الحديد وابكوا، ما عليكم تذبون المالات يعني ندخلكم الجنة. bye ciao ciao ciao. شكرا جزيلا ال super chat، شكرا جزيلا لحضوركم، شكرا لتعليقاتكم الايجابية، شكرا لكم. واللي ما معلق زين ينضرب من روبرت حسين ايضا block مدى الحياة عنده ظهور المهدي دي دي دي. bye ciao ciao ciao، bye ciao ciao ciao. شكرا جزيلا، تصبحون على خير. bye ciao bye bye. الساعة 10 كذلك ايضا. وي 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 سكنونو كتمن. bye. ادعي لكم يا ابا، ادعي لكم. 4 سلندر راح اجيب اسويها 8. طيب.